السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم غنحاولوا نشوفوا اكزامبل في ديكومبوزيسيون ال او. دونك مع الاكزامبل هذا اللي كنلاحظوا هنا هو. دونك résoudre les systèmes linéaires suivant par la méthode décomposition ال او. مزيان. دونك كنحاولوا نخرجوا هاد آه. دونك هاد الفيديو غيكون طويل، لهذا حاول تجيب شي كاس ديال القهوة ولا كاس ديال الاتاي وتبع معايا، حتى غيكون فيه شي 40 دقيقة على الأقل. خلينا في حيداش ليك الطبيب. ديكومبوزيسيون example ديكومبوزيسيون. الا بغينا نشرح فلا بد خاصنا نصبروا القسم الحل، يعني الوقت نتبعو مع الوقت مزيان. ميمكنش نعرض لك فيديو 5 دقائق غير نضحك عليك، ما غاديش تستافد مني بزاف الحوايج مزيان. ديكومبوزيسيون ال ا دونك كتبوا هذا هي 3 - 1 جوج 1 جوج 3 جوج -2 -1. هادشي فاش x1 x2 x3 شنو كتساوي؟ هي 12 11 جوج. دونك غير انا زدت هادي وكوبيتها، زدتها وكوبيتها هي صافي. اش درت؟ اول حاجه ها هي داكشي ممشوش بعيد، داكشي درناه هادشي كلشي درناه. دونك هادشي ديما حاول مثلا الدرس حاول تكتبو فشي دفتر. ها هو هادشي كتبو فشي دفتر عندك، شي كور ديالك كتبو. ما نصحكش تكتبو في ورقه، انا بالنسبه لي نكتبو في ورقه حيت هادشي ما عنديش ما ندير به اصلا هادشي في التو ياك. بالنسبه لنت حاول تكتبو فشي ورقه باش تطلع عليه، ديما بقى تطلع عليه مزيان، وكتب اكزومبل تا هما كتبهم شي دفتر عندك. يلا نبداو. اول حاجه قلنا بروميير ايتاب هي اش؟ نفرق ا تساوي ال ا. قلنا ال هي هي ماتريس تريانغولير انفيريور، لا كتب عليها الشكل هذا. وبالنسبه ل بر قلنا هي ماتريس تريانغولير سوبيريور يعني اعلى سوبيريور. وواحد هي كتب عليها الشكل هذا مزيان. دونك اول حاجه هي هادي، ومن بعد نضربهم بعضياتهم باش يعطيونا هاد الشكل هذا، ومنها ندير ايكيفالون بالنسبه ل ا ماتريس ا. داكشي نحاول ندير هنا، داكشي نحاول ندير هنا. دونك هذه هي ماتريس ا. ها هو السيستيم ديالي ا اكس تساوي بي. دونك هاد ا هادي اللي هي غنحاول نكتبها على شكل. دونك هي هادي هي 3 -1 جوج ولا 1 جوج 3 جوج -2 -1. شنو كتساوي هادي؟ كتساوي هي قلنا ال1 2 ال2. كنعاود داكشي نكتبو ال2. دونك ديما هادشي خاص تعاود البروف ال2 1 ال3 1. هنا 0 0. هنا ال2 2 0. هنا ال3 2 3 3. قلنا هادشي خاص تعاودو البروف. واحد جوج او اللي هي 1 3. دياغونال ديما كيكون هنا 1 وهنا 0 0 وهنا 2 3. عاد دابا المرحلة الثانية شنو كندير؟ نفس الحاجة كندير هنا كندير هنا، نفس الحاجة اللي درت هنا كنعاودو هنا، نفس الحاجة. ما كاينش حاجة كتغير، ما كاينش حاجة كتغير ياك. لهذا وجب الانتباه، وضع كأس بجانبك سواء كأس قهوة أو كأس أتاي. يلا نبداو. دونك شنو كندير؟ الطريقة ديالي باش كنعقل هذا كندير بحال هكا. اللي كان لين كيرجع كولون، شتيها اللي كان لين كيرجع كولون. لهذا كندير في كولون زعما، ماشي اللي كان لين كنرجع هذيك قاعدة أخرى. دونك هذا نضرب في هذا ياك، هذا نضربو في هنا،
هذا نضربو عكس، عفوا هذا نضربو في هنا تولي عندي الان دو. نفس حاجة معانا هذا فوق هذا عطينا هي فوق هنا واحد واحد، وهنا جوج واحد، وهنا ثلاثة واحد. ديجا شرحناها قلنا هذا الطرف هذا صافي، هذا الطرف هذا يعطيك ال ثلاثة واحد. هنا عطينا ال واحد واحد وواحد جوج، هذا الطرف هذا يعطيك هذا الطرف هذا يعطيك هكا. هذا الطرف هذا يعطيك ال واحد واحد وواحد ثلاثة. متفقين؟ هذا مضروب في هذا شنو يعطي؟ هذا مضروب في هذا، زعما بين مضروب في هذا هي ال واحد جوج، ال زعما جوج واحد، عفوا. واحد الحاجة بغيت نديرها حيت وصلت ليها، وشوف ما تخطاوش في هادشي، ما تخطاوش في هادشي ياك، ما تخطاوش في هادشي، حيت خطيتي في هادشي غيخرج لك على الحساب كامل. لهذا حنا كيخرج علينا كطلبة، كيخرج علينا غير الحساب صافي. لهذا ما تخطاش ال جوج واحد في واحد جوج واحد جوج زائد ال جوج جوج ياك. غنمشيو معانا، نمشيو هنا شنو عندي هنا فوق هذا هي ال جوج واحد وواحد ثلاثة زائد ال جوج جوج وجوج ثلاثة. مزيان نمشيو معانا هنا، قلنا هذا فوق هذا، هذا فوق هذا هي ال ثلاثة واحد وواحد جوج زائد ال ثلاثة جوج. هنا هذا فوق هذا هي ال ثلاثة واحد وواحد ثلاثة زائد ثلاثة جوج في جوج ثلاثة زائد وثلاثة ثلاثة. دونك دابا متفقين الدراري. دونك هادي شكون كتساوي ياك دايما هي ثلاثة ناقص واحد جوج واحد جوج ثلاثة جوج ناقص جوج ناقص واحد. يعني هذا الرقم هذا اللي كاين راه واحد، وهذا واحد. دونك كنبقى ندير مكافأة باش نخرجو هذا وهذا بطبيعة الحال هو هذا وهذا وهذا وهكذا. مزيان تينا مفاهمين الدراري ياك. دونك الا قلتلك عطيني ال واحد جوج شحال تساوي لي ال واحد جوج؟ غتساوي هي ثلاثة. اللي خرجتها نديرها في اطار، اللي خرجتها نديرها في اطار باش هنا كنعرف شنو خرجت، حيت انا خرجت واحد انا واحد شت الاغلاط حيت ما كاينش واحد جوج، كاين واحد ساهل. باش نخرج الجوج واحد الجوج واحد شنو كتساوي هي واحد، حيت كنقارن هذه هي هذه وهذه هي هذه. ال ثلاثة واحد كتساوي جوج. مزيان دابا ال واحد هي هاد الوسطانية هادي، هاي ال واحد وواحد جوج هادي راه هي هادي تساوي ناقص واحد. انا ديجا خرجت ال واحد هي ثلاثة، يعني هذا هو المجهول، هذا هو المجهول تكافئ ان واحد جوج شنو كتساوي. واحد جوج كتساوي هي ناقص واحد الى واحد شحال هي ثلاثة. دونك راني خرجتها. نمشيو مع هادي عاوتاني الى واحد وواحد ثلاثة راه هي هادي
الواحد واحد وواحد ثلاثة. شنو كتساوي هادي؟ كتساوي جوج. دونك المجهول عندي هو هذا، حيت الواحد واحد ديجا خرجتها انايا، وواحد ثلاثة كتساوي هي جوج على ثلاثة اللي خرجتها كنديرها في اطار. غنمشي لهنا الجوج واحد باش خرج هادي الجوج جوج. جوج واحد واحد جوج زائد جوج جوج شنو كتساوي؟ كتساوي هي جوج. مزيان دينا واضح. انا واحد جوج واحد جوج واحد ها هي خرجتها، ها هي واحد نروف، والتا الاخرى واحد جوج خرجت حتى هي ناقص واحد ثلاثة. اش كيبقى لي مجهول؟ جوج جوج هذا هو المجهول، هذا مالو هو المجهول. غتولي عندي اش هي جوج جوج كتساوي هي جوج زائد واحد على ثلاثة، اللي هي بطبيعة الحال جوج جوج كتساوي ثلاثة زائد جوج ستة، ستة زائد واحد سبعة، ستة زائد واحد سبعة، صافي سبعة ثلاثة. صافي غنمشيو لحاجة أخرى. جوج واحد ثلاثة زائد غنمشيو لهادي هي هادي جوج واحد واحد ثلاثة زائد جوج ثلاثة كتساوي ثلاثة. دونك شكون المجهول هنا؟ المجهول هو جوج ثلاثة. دونك غنحاول نخرجها. جوج واحد قلنا هي اش؟ جوج واحد هي واحد، واحد ثلاثة هي جوج ثلاثة ياك، زائد جوج ديجا خرجت هي سبعة ثلاثة، جوج ثلاثة كيساوي ثلاثة. اش كيساوي هادي؟ دونك هي سبعة على ثلاثة في جوج ثلاثة كيساوي ثلاثة ناقص جوج على ثلاثة، تكافئ أن هادي تسعود ناقص جوج هي سبعة على ثلاثة. دونك سبعة ثلاثة في جوج ثلاثة كيساوي تا هي تسعود ناقص جوج هي سبعة على ثلاثة. دونك جوج ثلاثة كيساوي واحد. شنو خاصني باقي؟ اللي خاصني هي ثلاثة ثلاثة هي اللي خاصني دابا. خاصني ثلاثة جوج، ثلاثة جوج تا هي خاصني هادي ثلاثة واحد واحد جوج واحد جوج كتساوي زائد ثلاثة جوج. بما أنها كاينة هنا يعني هي تساوي ناقص جوج. يعني اش شنو تساوي هادي؟ ثلاثة واحد راه ديجا خرجتها هي جوج، واحد جوج هادي واحد جوج هي ناقص ثلاثة ناقص واحد ثلاثة هي هادي، زائد ثلاثة جوج اللي كتساوي دائما ما هي ناقص جوج. دونك مباشرة ثلاثة جوج نخرجوها. جاءنا رونت الحساب هذا حيت ما عندوش لي سباس.
هاي جوج مضروبة في ناقص واحد لثلاثة زائد ثلاثة جوج كتساوي ناقص جوج. دونك هي ناقص جوج على ثلاثة جيب هادي ولا زائد ثلاثة جوج تساوي ناقص جوج لي هي ثلاثة جوج كتساوي ناقص جوج زائد جوج على ثلاثة. دونك إيه ثلاثة جوج كتساوي هي ناقص ستة زائد جوج لي هي ناقص ربعة على ثلاثة. بوان فينا رجع ستة. مزيان. دونك هنا فاهمين. دونك هاي غنمشي دابا نخرج حاجة. شنو نخرج إيه ثلاثة هي نخرج دابا. إيه ثلاثة واحد ثلاثة زائد إيه ثلاثة جوج جوج ثلاثة زائد ثلاثة كتساوي ناقص واحد. بما أنها كاينة هنا يعني هي هادي كتساوي ناقص واحد. دابا غنجيو داكشي اللي خرجنا. إيه ثلاثة واحد شنو هي؟ إيه ثلاثة واحد هي جوج. إيه واحد ثلاثة هي جوج على ثلاثة. إيه ثلاثة جوج ديجا خرجنا. إيه ثلاثة جوج هاهي ديجا خرجناها. هي ناقص ربعة على ثلاثة. نضربها هنا. جوج ثلاثة ديجا تا هي خرجناها. هي واحد زائد ثلاثة هي اللي باغيين حنايا ناقص واحد. دونك هذا فوهذا هي ربعة على ثلاثة ناقص ربعة على ثلاثة زائد ثلاثة تساوي ناقص واحد. هادي تمشي مع هادي. ثلاثة هي ناقص واحد. الوغ نجي نعوضو دابا. شنو كتساوي؟ كتساوي هي هادي هي هادي. دابا نجي نعوضو هي باش هاد لافورم هادي هي كنحسبوها دابا حنا. هاد لافورم هادي اللي كاينه هنا دابا كنجي نعوضو هنا. دوك هادشي معني ما ندير بيه. كنجي نعوضو هنا. واحد كنعوضو بداك القيمة اللي تلاقيناها. جوج ثلاثة كنعوضو بالقيمة اللي تلاقيناها وهكذا. داكشي اللي غنديرو دابا هنا. دونك هي ثلاثة ناقص واحد جوج واحد جوج ثلاثة وهنا جوج ناقص واحد. مزيان. اش كتساوي هادي؟ بلاص دوك الحروف اللي كنا دايرين ما يولوش حروف يولو اعداد. دونك إلي واحد شنو نعوضها؟ إلي واحد ها هي إلي واحد دونك غندير بحال هكا. إلي واحد هي ثلاثة. هي ثلاثة. هنا إلي واحد جوج جوج واحد زعما جوج واحد هي واحد. هو داكشي خرجنا هنا غنعوضو. إلي ثلاثة واحد ها هي جوج. هنا دابا دوك الأعداد اللي كاين هنا هما هادو نيت ياك. شنو كاين هنا؟ كاين زيرو. هنا كاين زيرو. دونك كتبهاش على هاد الفورما هادي. زيرو هنا حيت بعدا هادوك الزيروات اللي باش ميعكسوناش. واحد زيرو
0 1 1. دابا كنعمر غير داكشي اللي بقى لي دابا انايا هنا، نعمر واحد العدد هنا وصافي. ال 3 جوج فين جا؟ ال 3 جوج، ال 3 جوج جا هنا، هنا ال 3 جوج شحال خرج لنا؟ ناقص 4 3. ال 3 هي ناقص، عفوا جا هنا ياك. ال 3 هي ناقص 1. ال جوج جوج شحال؟ ال جوج جوج هذا غنتلاقاو هو ال جوج جوج هي 7 3. هنا كاينه 7 3. نتمنى هاد الغلط هذا ما يشوشكم. هنا 3 0 0 1 7 3 0 و جوج ناقص 4 ناقص 1. يلا دابا او جوج 3 تساوي 1. او جوج 3 هي 1. اي 1 3 جوج 3 1 3 جات هنا هي جوج 3. اي 1 جوج ناقص 1 3. باقي ليا واحد السيمبول، باقي ليا جوج 3. جوج 3 باقي ليا كاين، خاصني نخرجو جوج 3 هي 1. جوج 3 هي 1. هنا 3 جوج عفوا، هنا كاين 3 جوج كنسى. المهم كندير بالي انا مع الفيديو خاصو ميكونش طويل. 3 جوج خاصني نخرجو 3 جوج 3 جوج. صافي هنا كاين زيرو، عفوا كاينه زيرو، هنا كاين زيرو، شتيها زيرو اللي كاين صافي. دونك هنا كاين زيرو. المهم نعاود هادشي باش يبان لكم مزيان. 3 0 0 1 7 3 0 جوج ناقص 4 3 ديما هنا ياك. 1 ناقص 1 3 جوج 3 0 1 1 0 0 1. اش كتساوي هادي؟ هي هادي مزيان. دونك ها هي انا فرقتها. هادي ايطاب الاولى. ايطاب الثانيه شنو كتقول لنا؟ ايطاب الثانيه شو الريزومي اللي درنا؟ ايطاب الاولى هي هادي، دوزيام ايطاب هي هادي امبوز. وشو دوزيام ايطاب؟ دوزيام ايطاب وهي امبوز ايكغيك ايكال اش. ايكغيك ايكال او اكس. مزيان. وعاد خاصنا دابا نحلو هذا السيستيم هذا. دونك لا جينا عوضنا قلنا السيستيم ديالي كيتكون هكا ا اكس كتساوي بي. ديجا فرق حولنا لجوج حوايج لي ال اكس كتساوي بي. هي فرقنا جوج حوايج اللي هما هادو، و اوبوزينا او اكس كتساوي بي اكريك. دابا غنخرج اكريك، هادي هي المرحلة الثانية. المرحلة الثانية كتقول لي خرج ليا اكريك. مزيان. دونك كتباش 3 0 0 1 7 3 0 جوج ناقص 4 3 ناقص 1 فوا إكغيك إكغيك دو إكغيك تخوا. شنو كيساوي هادي؟ كيساوي بي ديجا عندنا ديجا قلناها. هاهي قلنا سيستم ديال كتكون اكس بي او بي هي 12 11 جوج 12 11 جوج. إلا قلتلك إكغيك شحال كيساوي؟ هي 12 على 3
12 على 3 كيساوي 4. دونك هادي إكغيك واحد. نمشيو دابا لإكغيك جوج. دونك إكغيك واحد، هناك إكغيك واحد. شوف هنا إكغيك واحد، إكغيك جوج، إكغيك 3 زيما. دونك إكغيك واحد زائد 7 3 إكغيك جوج، وهادي إكغيك 3 زيرو هي زيرو بلا محسبوها، كتساوي 11. دونك 7 3 إكغيك جوج كتساوي 11 ناقص إكغيك واحد. إكغيك واحد هي 4. دونك 7 3 إكغيك جوج كتساوي 11 ناقص 4. دونك 10 ناقص 4 اللي هي 6 5. دونك 7 7. نمشي هادي مع هادي وتبقى ليا هي إكغيك جوج كتساوي 3 ياك. غنمشيو مع إكغيك 3. دونك هنا ديما قلنا هذا فهذا، هذا فهذا، هذا فهذا. دونك إكغيك جوج إكغيك أن زائد جوج إكغيك دو، لا عفوا ناقص 4. شوف إلا فهمتي بلا مبقاش تتبع الفيديو. أنا الناس اللي ما غيفهموش لي زيطاب، فهمتي صافي بلا مبقى تشوف الفيديو. ناقص 4 3 إكغيك جوج. تا ما تبانش لك شي حاجة عاد رجع الفيديو. ناقص إكغيك 3 كتساوي جوج. إكغيك واحد اللي جات لقينا هي 4 جوج تاعي 8 ناقص 4 3 في إكغيك هذا جوج. دونك كتولي ناقص 4 حتى عوضتها. ناقص إكغيك 3 يساوي جوج. دونك 8 ناقص 4 هي 4. دونك شحال هادي 4 ياك. جوج ناقص 4 اللي هي ناقص جوج. دونك إكغيك 3 هي جوج. دونك هي تلاقيت لها إكغيك، تلاقيت إكغيك. هادشي لي بوزيناه قلنا شنو قلنا أن ال إكغيك تساوي بي. دونك إكغيك حنا تلاقيناه إكغيك أن إكغيك دو إكغيك 3 تلاقيناهم. إكغيك أن تلاقينا هي 3 جو با هادشي تلاقينا. إكغيك 3 هي إكغيك واحد هي 4. إكغيك واحد هي 4. إكغيك واحد هي 4. إكغيك جوج إكغيك جوج هي 3. إكغيك جوج هي 3. غنمشي إكغيك 3. إكغيك 3 هي جوج. هي جوج. دابا شنو كيبقى ليا؟ دونك تخوازيام إيطاب. تخوازيام هو انه كنرجع داكشي شنو قلنا. إكغيك كانت هي اش هي او اكس. داكشي اللي كانت إكغيك. هاهي إكغيك داكشي اللي كانت هاهي. هاهي صافي وجوج نعوضها. دونك هذا هو اللي معنديش انايا. هذا جاي تلاقيناه، هذا هو اللي معنديش صافي. دونك او ديجا تلاقيناها، اللي هي هاهي هادي هي هادي هي واحد ناقص واحد 3 واحد ناقص واحد 3 جوج على 3. كاين هنا واحد وكاين هنا واحد وكاين هنا 0 0 0. وهذا الرقم هو اللي باقي لي هنا اللي هي واحد نيت واحد. كنت نشوف واو صافي. إكس أن إكس دو
إكس تخوا كيساوي هذا هو إكغيك إكغيك دو اللي هي كاتر تخوا دو. فهمتو دابا كيفاش كنديرو الطريقة هي اش هي فين لو كيكون عندك سيستيم ا اكس كتساوي بي من بعد ا كتفرق على جوج حوايج هي ال او و اكس كتساوي بي كتفرق على جوج حوايج هادي هي ا ال او و اكس كتبقى بلاصتها و بي هي هادي عاد من بعد هادي كتشد هادي كتشدهم كتقول هي بوز هي اكغيك كتساوي بي هي اكغيك كتساوي بي من بعد كتلفي كتلاقى بي اكغيك كتجيني مباشرة او اكس يعني او اكغيك كتساوي هي او اكس ومن بعد راه هدا هو المجهول ديالك حيت هدا ديجا تلاقيتيه من هنا هدا هو المجهول ديالك داكشي اللي كنديرو هنا صافي. دونك اكس تخوا شحال هي اكس تخوا هي جوج ياك حيت جوج على واحد هي جوج اكس دونك هدا هدا فوق هدا دونك اكس جوج زائد اكس تخوا كتساوي تخوا اكس جوج هي كنقلبو عليها دونك اكس تخوا غنجيبوها للطرف الاخر تولي هي تخوا موان دو هي اكس دو ايكال ان هنا يلا معايا اكس ان شحال اكس ان ناقص واحد تلاتة اكس جوج زائد جوج على تلاتة اكس تخوا كتساوي ربعة اكس ان ناقص واحد تلاتة اكس دو اللي هي واحد ولا منعوضها جوج على تلاتة اكس تخوا هي جوج قلنا اكس ان ولا هي هادي من بعد اكس ان كتساوي ناقص ناقص واحد تلاتة زائد ربعة على تلاتة كتساوي ربعة دونك ناقص واحد زائد ربعة ناقص هي تلاتة اللي هي ناقص واحد ناقص واحد زائد ربعة هي تلاتة على تلاتة هي ناقص واحد تساوي ربعة دونك اكس واحد تساوي خمسة جو سي با عاودو الحساب ناقص واحد زائد ربعة اللي هي تلاتة على تلاتة هي ناقص واحد صافي هي هاديك دونك اكس ان دابا نحل السيستيم ديالي بديكومبوزيسيون ال ا دونك اكس واحد هي خمسة اكس جوج هي واحد اكس تخوا هي دو دونك انا حليتها بديكومبوزيسيون ال ا دونك موعدنا في الفيديو الجاي مع ميثود ديال شلاوسكي.